والذي لا رب سواه، تتولي تحط ال salaire كله لمرتك باش تبقى معاك. ما خدمش عقلي معاك. عندك يصحاب لكم طاطا وخيزو ومطيشه وكيلو تفاح هو اللي بغى يخليها معاك انت. نعاود لك تبكي. داكشي راه من الازليات، داكشي جايب كيلو تفاح ونص كيلو مطيشه وجاي عندنا باغي تفرض علينا على ان الحياة كاملة واقفة حيت انت ماشي راجل. شغلك هذاك الشريف، قد لسانك قد دراعك. الا قبلنا بك، الا قبلت بك بنتي، سد فمك، سد فمك شوية واحترمها وهضر على ال niveau ديالك. ما تبقاوش تحلموا بزاف، ما تبقاش تحلم بزاف. ماشي تحسن ليا ويكون شعرك رطب تجي تمثل عليا انا. سير عند امك، بقى كتهضر مع امك، سير عند امك وبقى معاها. سالينا بناتي، تصنتوا ليا مزيان اش كنقول لكم، تصنتوا ليا مزيان اش كنقول لك. ماشي وقت الهضرة هذا، ماشي وقت الهضرة باش تبقاي تمشي مع واحد بالهضره، وماشي وقت الهضره. راه اللي دار راسو في الدجاج، اللي دار راسو في النخاله كيلقبو الدجاج. صافي ماشي وقت الهضرة، سالينا وقت الافعال. تعامل، عطيني نعطاك، نشوف عام دوزت معاك اشنو ربحت معاك. هكا خاص تكون عندك التفكير. قلت لكم البارح ونقول لكم اليوم، اللي غيمشي مزيان دابا في حياته هو اللي كيعرف يفكر، اللي عنده ال qualité في اتخاذ القرار. خاصك تكوني واعرة في انك تاخذي القرار وتفكري في المصير ديالك. فحله، خليني من الترعوين، لبسي اللي بغيتي، نعل جدهم. علاقتك مع الله انت بوحدك المسؤولة عليها، يجي شي واحد يفرض عليك راسو. علاقتك بالخالق انت اللي مسؤولة عليها. كل غينعس في قبره، كل غيتحاسب بوحدو. صافي سالين. واللي بغى يغير شي منكر نوريو حنا اللي اش يغير، كاع ما يقد يغير. راه فلسطين نمشيو نحاربوا انا وياه، نمشيو نحاربوا في فلسطين. بلادنا الحمد لله حاكمينها رجال وفي الامان، وكنحمدوا ونشكروا ربي بمليكنا وبوزارتنا. نشري بمطيشه ب50 درمانه ونعس هاني، ما يتفرقعش فوق القنبول. من الاخر، من الاخر كنتمناو من الله يرجع هاد البلد، يبقى هاد البلد امنا مطمئنة. صافي حنا باغيين نخرجوا نمشيو للجردة نجلسوا ونبقاو نشوفوا بحال هكا. الماكلة كيهضر عليها الجيعان، شغلناش حنا. صافي حنا المغاربة ما كنت ماطيشه والبصله، حنا ديما كنسيسوا امورنا. صافي سالينا، حنا ديما كنسيسوا امور، حنا نديروها رفيسه العميه وناكلوا ونعسوا وبراد ديالتها ونضحكوا. اللي ما لقيناش لهم الحل هو التعامل، هو الخيانة، هو المراة كتحقر كيتخلى دار بوها وما بعد فين تمشي. هو باك وخوك، انا اللي كيجي تهضر معايا على باك وخوك، باك وخوك، باك وخوك، باك وخوك امتى كيكونوا معاك؟ ملي كيكون راجلك لاباس عليه ولا انت لاباس عليك. هذه قاعدة خذيها من عندي. اش بقيت دابا انا ملي كنقول لك هادشي ما تبقايش تاثري ليا اختي، فهمتي؟ انا ما بغيتكش تبقاي اوف واش حنا 10 سنين دوزناها فين اكتشفوا الناس، وانت ما بغيتيش تعيقي حياتك كلها وانت اللي جا ياكل ويشرب ويمشي في بلاصتك انت حقا باقا كتاثري. انا انت حماره غبية. صافي ما عارفاش الامور كيفاش غاده. من الاخر صافي كنتي كاينه فارضه راسك ماديا كلشي غيكون معاك. صافي انت شوفوا حنا الواقع، حنا الواقع اللي كنعيشوه، كان واقع اللي كنعيشوه. خوك الا كنتي غتمشي للسعودية الامارات خوك كيضرك عليك، باك ما عندو ما يدير لك، امك اللي كتامن بك، امك اللي معاك، كبويتي حشيشتي سيري الله يسهل عليك. بقيتي حازقه وجيتي مزلوطه، خوك يتبرى منك، وولد عمك ما يحملكش، وولد خالتك ينقر عليك على خوك، والعائلة تعايرك، والجيران جيتي بالرونج، كلشي قدم الطاعة والولاء، كلشي. خوك هو الاول، بختي اختي ولد عمتك، تجي بنت خالتك، تجي خالتك تخطبك لولدها، ياك هادشي اللي كاين؟ ما كاينش هادشي؟ تخرجوا فيا عينيكم. كتمشي المبادئ هذيك الساعة ما كتبقى لا مبادئ لا والو، كيولي الماديات اختي. ايوا شنو خيرنا يدي غيرنا. ياك هادشي اللي كاين. دابا كاين شي وحدين كيتفرجوا فيا كيقولوا لي او ماشي كلشي، راه اكيد ماشي كلشي، هذه اللي كنبردوا بها على راسنا، ولكن راه اكثرية، واخا تكون 20% ماشي حشومه ماشي عيب. 10% اللي فيهم هادشي ماشي حشومه، ماشي كلشي. برد على راسك، ماشي كلشي. حنا نتسناو حتى كلشي راه كنا كلشي راه كارثه. حمدنا ربي وشكرناه، ماشي كلشي. 10% ماشي حشومه. كتكون بنادم كيهضر. دابا شوف، الا كنتي كتجاوب، تصنتوا ليا، تصنت. الا كنتي كتجاوب اجابه كيجاوبوها بزاف الناس، حمار انت من الاخر. صافي كتبدا تصنت. ماشي كلشي هادشي صافي، وكتم غادي صافي، لقيتي الحل، انت واعر، خاصنا نصفقوا لك حيت انت ود كيف هذوك الناس اللي كيتصنتوا. ها وحده مصاحبه مع واحد ما خدامش، كتقول لك خويا كمال غنتزوج بيه، ما خدامش، فين غادا؟ كتسحب راسها كتبغيه، هو راه وصل لها، لعب بها، حيت نقطة الضعف ديالك انت شنو هو؟ ملي نوصل لك شي، ملي كنوصل لك صافي انت ديالي. شعوري وعقلي كيبرد من جهتك، حيت حنا كاستراتيجيه كناخذوها مع العيالات. شنو خاصك؟ تمسها، خاصك دير معاها شي حاجة، كتهضر الله صافي كتبتي وكتلبدي، كتولي ديالي ديك الساعة. هذه هي السياسة ديالنا. وشوفي على انه درتي علاقة مع واحد غلطتي، الله يسامح، ولكن الزبالة حيدي جديد. شو ديري مع واحد علاقة وما تخليهش يمسك، شوفي كده، يا غيمشي في حاله يا غيبقى تابعك. هذاك اللي غيمسك غيبقى معاك ومعذبك وغيمشي في حاله، ما عمرو غيكون لك. وفي حاله لا كان لك ما غتكمليش معاه، ولا كملتي معاه غيكون فيك ال tension ولا السكر وتقدي تمرضي شي مرض مقود. علاش؟ حيت النقير والهضره وحشيان الهضرة، وخواتاتو غيعرفوا الماضي ديالك، امو وكل شيء، وغتخاصموا وغتوصلوا للسبان وغتراجعوا لبعضياتكم، حيت هذه قاعدة هذه نتوما كتعاملوا عليها. مصير ديال الحياة، ملي كتختاري دوزي من واحد الطريق خاصك دوزي من هذيك الطريق بجميع الاحداث ديالها. ملي انت كطفلي على انك تدخلي مع واحد بالغلط، غدوزي من جميع الاحداث ديال هذيك الطريق. فضلتي الطريق غدوزي من هاد الاحداث، فضلتي الطريق هاد الاحداث. ما كاينش تضاربات، ما كاينش تصادمات، ما كاينش حكا كله وزهرو. هضره خاوية هذيك، هضره خاوية. سمحي لي، سمحي لي، نموت عليك وتموتي عليا، ولا بقيتي بشخصيتك ملكتيني صافي سالينا الحب. كنبغيك، كتعجبني هضرتك، فورمتك، قصير طويل، تفكيرك، كتعجبني. شخصيتي لا، حيت هذيك شخصيتي شي حاجة كنملكها انا، وهي اللي خلاتك تجي وتبغيني، وانت كطمح على انك تهبطها باش تبان احسن مني، باش انا نبغيك اكثر. واش في النقاش، في الحوار، في الجدال، شكون اللي كيفوز؟ جاوبوني، شكون اللي كيفوز في الجدال؟ ملي كتكوني مخاصمة انت وراجلك ولا انت وصاحبك، شكون اللي كيفوز؟ اللي عنده الحقيقة، اللي مظلوم، اللي كيحب اكثر هو دائما الضحية. اللي كيحب اكثر هو دائما الضحية. والله واخا علاش كتجي عندي بنتي كتقول يا خويا كمال ما تندير ليه والو، هو ظالمني وكيبغيني نحذرو، حيت انت كتبغيه بزاف، حيت خلاك تعلقي بيه، حيت بنيتي احلامك عليه، حيت انت ما بقيتيش درتيه هو الهدف ودرتيه هو الحياة. عكسك، هو عكسك. حنا ما كنديروش العيالات هما الاحلام هما الهدف ديالنا، لا، حنا ديما تابعين الماديات. الراجل تابع الماديات، تابع رزقه، خدمته، يبدل الطوموبيل، يدير الدار. المراة شهوة، يجي كتبقى معاه الله يعاون، كيدير فلوس كتولي تبان ليه هي كي خاصو. انت لا، انت كتبقاي وفيه وخا نبقى معاك برجل. انا كنعرف مرا راجل سكيري وكان كيسلخها وما عمرو صرف عليها، 10 سنين وهي مجوجه به، ما عمرو صرف عليها ريال، هي اللي خدامه وخدامه عند عباد الله وكتصرف على راسها، ولدت بنت هي اللي هزاها وكاريه بيت ب 14000 ريال. هو سكيري، جابوا لها في الليل ضرباتو طوموبيل مهرسه ليه رجل ومشخشخه، الله يحفظنا ويحفظكم، داير الحديد وعامين وهي هازه. عرفتي اش كيقولوا لها؟ فيصل خويا احلى تحية. اش كيقولوا لها؟ اش كيقولوا لها عائلته؟ اش كيقولوا لها؟ عائلته جاو كيقولوا لا عاد ما مهلياش فيه، ولدي دار كسيده ما مهلياش فيه، كنلقاه خانز، كنلقاه مسخ. وملي كان بصحته كان كيبول عليها، كان كيسلخها وما كيصرفش عليها، حتى واحد ما سول فيها. شي الظلم هذا الشيء اللي كان، شحال كنظلموا في المراه، حتى حد ما كان كيسول فيها واش واكله، واش شاربه، واش مهلي فيك، واش كاريه، واش ما كارياش. شي المشكلة كي دايره، واحد سكيري ابتلاه الله، حنا نعلقوا المراة حقا جينا قيناه موسخ. دي عندك، دي عندك، فين هي اختو ديك الساعه؟ نعرف انا اخت ما تبغيش خوها ملي يكون واقف على رجلو بصحته مع مرتو تبعو عليها، تبغي ملي يكون مريض، ملي يدير les couches وملي طرا ليه شي حاجه، تجي هذيك الساعة الاخت دي عندها وتجلس وتقابلو. هادشي اللي كنشوفوه في الواقع ديالنا، راه ماشي حنا كنعاودو في حكايات، ماشي كنعاودو جحا والحمار، كاين هادشي. بغيتي تشوف المراة فين وصلات، نوض مع 6 الصباح وسير حدا بلاكه الطوبيس وتشوف شكون اللي كيركب في الطوبيس بزاف، واش العيالات ولا الرجال، والذي لا رب سوى حتى العيالات. غدا بغيتو ندير لكم فيديو، انا كنفيق ندير لكم فيديو. العيالات اكثر وحدين كيخرجوا للشركات يخدموا. الراجل ما بقاش باغي يخدم ب60,000، كيقول لك ما قادانيش نبقى جالس في الدار، وكيبقى في القهوة وشاد كارو، والمراة خارجه خدامه عليه، وكيقول لك ما بقى حتى حاجة في هذه البلاد. وانت يا الرعواني مرتك خارجه خدامه عليك حيت لقاتك ماشي راجل، وانت باقي جالس في القهوة كتعطينا في الاحداث، كتعطينا كيفاش غادي ننظموا كاس العالم. يا البوعار تنظم حياتك، نظم حياتك. شوفوا مع 6 الصباح تصنتوا مزيان. غدا اللي كيقول كمال الباشا كيخربق، اللي كيقول كمال الباشا كيخربق، غدا مع 6 الصباح نوض حدا بلاكه الطوبيس، غتلقى العيالات اكثر من الرجالة. مع 10 غدور في القهوة ديال الدرب، غتلقاهم الرجالة كاملين خارجين جالسين في القهوة. يلا ها حنا غدا، انا ما قلت لكمش غدا مع الصباح خرجوا، ولا ما لقيتوش هادشي كي انا مستعد بالحكم ديالكم ن désactiver هذا ال compte، ما نبقاش نطلع نهائيا. تجي تقول لي وهادوك هما اللي عندهم مشاكل، هادوك اللي رجالتهم كيجلسوا في القهاوي هما اللي عندهم مشاكل مع العدوزه وعندهم مشاكل مع اللوسه وكيدخلوا ليها في حياتهم. علاش اخويا غتصبر؟ علاش؟ حيت تاقت فيك حمار، حيت خادت واحد شماته بحالك. هذا هو صافي، هادشي اللي كاين، كاينه شي حاجة اخرى. اسمع، شوف صح، سير شوف المرسى، الرجال يجر الشاريوات، يجر الشاريوات، وانت ما بغيتش تخدم ب60,000 ريال. يجر chariot ديال الحوت تعطيه 3 دراهم، chariot ديال الحوت فيه صنادق ديال الحوت يجرو تعطيه 3 دراهم. رجاله كبار قسما بالله، رجاله كبار كيجروا في الصنادق في المرسى ديال الحوت. واحد ما كيبغيش يخدم ب60,000 ريال، علاش؟ كيقول لك انا ما خدمتش ب60,000 ريال، ما بقاوش الشركات كيخلصوا. وبدا قول بسم الله، رزقك هو الاول، غير تبدا بهذاك وما عرفتي تطور، ما عرفتي الامور تغير. عيب صاحبي، واش انت ما راضيش تخدم ب60,000 ريال ومخلي مرتك تخدم؟ وكتهضر معاهم ناري نعاود لك تبكي. وكيجي شي منبر اعلامي كيهضر في المراة العاملة، انا مرتي ما خدار، وكتقول لك مرتي ما تخدمش تجلس في الدار. واحد لابس وهكا كيدير كيقول لك وهذا يعني جدك في هذا النهار. ولاو دايرين معكم لاباس الحلاقة راسي اكثر من العيالات، والمراة ما كتحسنش حجبانه بحال انت كتحسن لحيتك وبزاف. وليتو باغي نديروا لنا التاف، وليتو باغي عاود لك تبكي. ما بقاوش باغيين يديروا الزيزوار، لا كيقولوا يدير لنا التاف. كنمشي عند شي حلاقه كنموت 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 في بلاصتي، كنبقى نترعد. غير طموع الدنيا اللي كينعس في الصالون ما تابعش طموع الدنيا، ما نعس طموع الدنيا. سنتي واحد القضية الاختاه، اي وحده راجله فارق عليها الفراش وكيمشي يصلي، كيمشي يصلي. كاين واحد الحديث على الراجل اللي كيفوت 3 ايام، المهم انا ما مستحضروش دابا، ولكن من بعد نقولوا لكم. قولي ديك الصلايه واخا تنقزها شي جامع، واخا تنقزو صلاتك راه ما مقبولش، حيت الصلاة. اللي ما كتنهاش على الفحشاء والمنكر، اللي ما كتبعش، اللي ما كتكونش صلاته متبع بها الدين ديالو، بلا ما يصدع راسو. ياك حنا كنصليو، ياك حنا مؤمنين. قلب على اللي مفارق مع مرته الفراش، اش كيقول الله في حقه؟ كتحرم عليه. حنا وبناتي انا عارفين حنا هاد القوم هادو ما يفهموش. كتبرهن على انني انا واش لاباس عليا ولا ما لاباسش ليا نقري ولادي في المخزن. 90% ديال الرجالة او الاسر كون ما دخلتش مدرسه الفلوس في البريستيج ديال الحياة ما يقراوش ولادهم في الفلوس. يعني اي حاجة كتدخل في البريستيج كنديرو بها. شوف اخ العزيز، عندك معايا علاقة، عندك معايا مشكل، ما باغيش نكون حداك ولا هادي، ماشي مشكل. في اطار بيت نعاس، نعس في الارض، نعس حتى في الفوق وانا نعس في الارض، ولكن باش تخرج تنعس في بيت الناس هادي شي حاجة ماشي ما خدامه لا لك لا ليا لا للولاد لا للناس. لا راجلك فارق عليك الفراش، عيطي لمو قول لها جيباتي عندي واحد 3 ايام، غيدخل حداك. عيطي لمو جيبي عدوستك. كاين خطاط بزاف باش يدخل. غير هو خاصك تعرف واحد القضية، ما تشبعوش رجالتكم، ماشي من اللي يطلب ياخذ، ماشي من اللي يطلب ياخذ. حنا دابا في قانون الدنيا اللي متعلق بالله، كل شيء عارف، ما غنهضر مع حتى واحد في الدين وفي الشارع، كل شيء عارف. كاين يوتيوب، كاين بزاف د الحوايج باش تعرفي اللي انا ما عارفوش. ولكن ملي كتكوني تعاملي واحد الانسان خبيث، واحد الانسان كيضرك، خاصك واحد النوع ديال الخبث، خاصك تتي تعامليه بالمثل باش انت، حيت انت الا كنتي كضري في شي علاقة وما كضريش حتى حد ما يديها فيك. هذه هي الوضعية اللي عايشينها، لا مع خوتك لا مع جيرانك، لا الا كنتي انت واحد الانسانة كتردي الصرف في البلاصة كلشي كيقدرك، كنتي واحد الانسانة كتصبري وكتنازلي كلشي غيحاكرك. راه بعض المرات راه انت اللي كتكوني مسؤولة على تصرف الناس معاك، حيت انا اللي دسرتهم، حيت راجلي نعس المرة الاولى والمرة الثانية وجا عندي بغى ياخذ اللي بغى وخاد، ولقى الطاجين طيب ولقى المرقه ولقى الكسكسو ولقى البغرير ولقى المسمن ولقى كل شيء. هذا هو الغلط. فهمتي؟ هذا هو الغلط اللي نتوما وانا ديما كنهضر لكم عليه، اللي كتوقعوا فيه. ما يمكنش اختي انت ديري الواجبات ديالك وهو ما يديرهمش. حنا غاديين في هذه الحياة، انت عندك واجبات وانا عندي واجبات. نهار انت غتقلل من الواجبات ديالك انا غنقلل من الواجبات ديالك. علاش؟ ماشي حيتاش انا خايبة، باش نرجعك للصواب، باش تحس بان وتشوف علاش هي ولات كدير بحال هكا. اذا انا درت، ايوا نرجع انا باش ترجع هي. العيار بيناتكم خاصو يكون. هذه هي المحبة، هذا هو الحياة العادية. ما يمكنش انا كنضرك وانت كتعاملي معايا مزيان، يعني كاين مشكل انت سبابه ماشي انا. حيت ما يمكنش انا غنبقى في ضغوطات الحياة، غنبقى في مشاكل مع صحابي، الراجل تا هو كاين مشاكل عنده، وغنجي مرتي غنبدا نحلل ونناقش. خاصك تعرفي ان الرجل المغربي اخر همه هو انه يرضي مرته، ماشي كلشي ولكن اكثرية. اخر همي في الحياة هو ان مرتي ترضى عليا. صافي شداتك الوقت ليا، ما تقديش تطلقي وما راضياش وغتبقاي مع ولادك وهادي الظروف. امتى غتفيقيني؟ امتى غتخليني كان عندي الادراك بداك الشيء اللي كندير، واش ضارك ولا ما ضاركش، ملي غنتعامل بنفس التعامل. اختي راجلك فرق عليك الفراش، فرق عليك الفراش ماشي مشكل، يفرق عليك الفراش، غادي نعس بخير وعلى خير، غنعيش حياتي كما انا باغي. فيقت ل 11 اللي قسم الله نديرو، ما قسمش الله مريضه انا مريضه. حيت ملي حيت بنتي انا ملي كديرونجا صافي اسمع ما كتبقاش تعامل مزيان، حيت هذاك الشيء هو اللي كيأثر لك على صحتك. فهمتي؟ stress والضغط، ما يمكنش انني كنتي تعيشي بحال ما هكاك. صافي الراجل ملي غيعرفك انت واحد الانسانة ملي كتمشكلي في حياتك كيمشيو ليه بزاف الامتيازات اللي عايشهم معاك، غيولي يدير بحسابك. والذي لا رب سواه، والذي لا رب سواه، يبقى يبقاو عندك بزاف المشاكل. دابا انت كتعيش بزاف المشاكل، انت كتعيشيهم فابور، حيتاش انت الفكرة اللي خاصك تحيديها من دماغك شناهي؟ هو انك لو بقيتي كتعاملي مزيان وكتعاملي مزيان وكتعاملي مزيان كتعاملي، واحد النهار غادي غيفيق يقول: اوه، مرتي انا كنت كنتعامل معاها خايب وهي كتعامل مزيان المدة كامله، اوه، صفقوا لها. ما عمرو غيعيطك هذاك الاحساس، كوني هاني، حيتاش النتيجة ديالو ما غتكونش كترضيه. حيت انا ومعشر الرجال عندنا اليقين ان قد ما صفقتي لمرتك، قد ما غتخرع لك، قد ما غتصرع لك. هذه كاينه عندنا، قد ما صفقتي وقد ما دلعتي وقد ما شجعتي، مرة خليها تمشي، مرة قول لها ما تمشيش، مرة تجيب ليها، مرة ما تجيبش ليها. ديما استراتيجية حنا اللي غاديين مع عيالاتنا شنو هي؟ ما يكونش عندك معايا، اش نقول لك، ما يكونش الصفا بيناتنا. زعما ماشي تقولي ما يكونش عندك هذاك القرار ديال راه غنقولها لي غيشري ليا. لا، خاصك ديما تبقى عندك علامة استفهام. قد ما انا خليتك انت عندك علامة استفهام، قد ما غتبقاي تحت الصباط. هادي قال لكم شي واحد؟ جا شي واحد شرحها لكم؟ واش كتحسي هذا الاحساس اللي كنقولوا انا دابا ولا لا؟ الثقه، هذيك الثقة اللي ها قد ما انا خليتك ما فاهمه والو في افكاري، قد ما انت غتبقاي تحت الصباط. كيفاش غيفهموها لكم هادي؟ كيفاش غيقولوها لكم؟ كيفاش غيشرحوها لكم؟ ما يقدوش، غيوحلوا. ما يقدش يهضر في هادشي، كما بغى يكون نوعه ما يقدش. الحل راه هضرت عليه قبل ما نقول لكم المشاكل، راه هضرت على الحل. وحده قالت لك الحل ما كنتيش انت واقيلا. دخلنا عليك بالله ما كيفهمونيش هذا. ناري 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 ناري. انا راه قلت الحل على السؤال وشرحت لكم كيفاش وعلاش، عاودتو قلتوا لي الحل. ناري، غدا عاودي هاد ال partie في يوتيوب غتلقايني انني هضرت على الحل. هادشي كاين كانك حاله فمي بحال ما كان ما فاهمه والو. السماوي على الله يداوي. 5 سنوات طلاق. صامة وعيشة، شنو صامتة وعيشة؟ 5 سنوات طلاق، صامتة وعيشة، واليوم عاد بدا كيقلب عليا من مي قلب القلب برد عليه، وليت كنشوفو فحال بابا. طلاق صامت، ياك؟ شنو 5 سنوات طلاق صامتة صامتة، ياك؟ قد صامتة، ياك؟ ناس يقولوا لي لا صامت، شنو ما فهمناش فراش. ساكتة من الصا ما يهضروش. صيمة، ما فهمتكش اختي، ما فهمتكش. عاودي طلعي لي السؤال، عاودي طلعي لي السؤال اختي. هو ساكت، عاودي طلعي السؤال، عاودي طلعي لي المشرفة، شوفي لي السؤال، طلعي لي السؤال اخر، واحد لي بعدك السؤال. بناتي فين؟ ça va بخير، امور هانيه، مرتاحين، ça va ça va. احلى تحية لكم. انت صح، انت صح. عاودي نقرا لي السؤال، عاودي قرا لي السؤال، عاودي طلع لي السؤال كامل، عاودي لي. زعما عايشين في حال خوت، ولكن عايشين في حال خوت، ودابا جا كيهضر معايا ولا كيبان ليا بحال بابا. ما فهمتش. 5 سنوات مشكل هادشي، وحق الله تا كارثة. 5 سنين، انتم اش من شرع، اش من قانون، اش من حياة؟ 5 سنين من حياتك ضاعت باطل، وباقا مسكين، باقا حاضرة الراس. 5 سنين، 5 سنين كون مشات تعلمت الطرز ولا مشات تعلمت الراندا، كون دابا ولات أستاذة، لا ولات كتفصل من هنا لهنا ب700 درهم. ولات كتفصل ب 250 درهم. عمر كون مشات عند مولات الصالون كون ولات دابا كتحسن الحجبان ودير الضفار و les extensions، soin visage، وكتدخل في الرزق. شو هاد الحياة كي دايرة اللي بلا اهداف؟ ما فهمتش انا. شوفي اختي، نقول لك واحد القضيه، شتي اي وحده عندي هنايا عايشه بلا اهداف، ما تطرحيش سؤالك، ما تطرحيش سؤالك كما بغى يكون. شنو اهدافك في الحياه؟ سولي راسك، سولي راسك، سولي راسك، قولي انا مضروره دابا، انا في هذه الوضعية اللي فيها، اللي فات اشنو استفدت منه؟ ها اشنو استفدتي منه؟ ما استفدت والو خويا كمال، الظلم والحقره والسبان، ياك؟ وكيفاش كنتي كتعاملي؟ وكنت كنتعامل مزيان، واللي قالها هو هذاك وقلبي. اختي بدلي شويه، بدلي التعامل. ما تجيش عندي بدي تقول لي انا ما هكا. الا كنتي هكا خليك هكاك، ما تجيش عندي تقول لي انا ما كنعرفش. حنا ما قلناش لك عاندي ولا قلنا لك ردي الاذى ولا قلنا لك انتقمي، لا، قلنا لك ديها في راسك، ديها في راسك، ديها في راسك. ما قال لك حتى واحد انتقمي. السلام من الجزائر، احنا ناس. ما قال لك حتى واحد انتقمي ولا ضري ولا سحري ولا دير، ما قلنا لك ديري والو. قلنا لك ديها في راسك. تعرفي ديها في راسك؟ لا خويا كامل، ما تعرفيش دير راسك، حتى واحد ما غيديها فيك. قرية تعالى مشكلة ما تكونيش واش ما كتبغيش راسك اصاحبي؟ انتي عومي عومي وفرحي ليا بذاتك ودير لي شي حاجة زوينة وارتاحي وجلسي وديري ال peignoir بحال ما هكا وارتاحي لك مع راسك. على راحة الله. انتي بشوية عليك، مالك؟ اش كاين؟ انتي مالك جاهلة مشحونة؟ مالك مالك اختي مالك؟ بوست اش بغي يوقع كاع؟ اش غيوقع اكثر ما هو واقع؟ اش غيوقع؟ ما يوقع حتى حاجة. اش غيوقع كاع اكثر ما هو واقع؟ شنو؟ وانت بوحدك اللي باغاتنا، واللي كيضرك في الحياة راه عقص، راه عقص. هذاك راه هو العتبة اللي ما مخليكش تشمي له وتعيشي حياة. الزباله، حيدي الزبالة من حداك، حيدي الناس السلبية من حداك. واش العام اللي جاي يدخل يبدا يعاود لك على مطيشه ب60 ومدير ديالو وجده والجيران بالو عليه ومو قالت ليه؟ حيدي يا اختي، بعدي من، خيدي، بعدي منه، بعدي منه، ما خدامش لك.